Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. How are you? I'm good, how are you? I'm good. Alhamdulillah. Okay, start Ayatul Kursi. Revise Ayatul Kursi now. Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض يؤوده حفظهما بشيء حفظهما ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Okay, now revise last 10 surahs. Okay. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Next one, Surah Al-Lahab. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا بالهب والتب ما أغنى عنه ماله ما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حملة الحطب في جيدها حبل من مسد. Next one, Surah Al-Nasr. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. Next one. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عبدون ما أعبد ولا أنا عبد ما عبدتم ولا أنتم عبدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. Next one. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. بسم الله الرحمن الرحيم. لإلاف قريش إلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Can you see the screen? Yes. Okay, start. Surah Al-Baqarah. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام سورة البقرة مدنية. سورة البقرة المدنية. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون يشدوا غنى عن نون ساكن ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل
بما أنزل إليك وما أنزل No, we should stretch the mud. وبالآخرة هم يوقنون أولئك No, not أولئك. Farhan? Yes. أولئك. We should stretch this mud for 5 seconds. أولئك. أولئك هم المفلحون إن الذين سواء فرحان إن الذين we should do غنى النون مشدد إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم We should do qalqala in ba أبصارهم. Do you know qalqala? What is qalqala? No. Qalqala is a vibration sound. We should do qalqala in 5 letters. Qaf, ta, ba, jim and dal. Okay? Qutbu jaddin. Okay. Qaf, ta, ba, jim and dal. We should do qalqala in these 5 letters. Qutbu jaddin. We can read it in word Qutbu jaddin. This is easy. This is easy to memorize by this word Qutbu jaddin. These all 5 letters combine all together in this word. Okay, read now. Revise first. What is qalqala? Qalqala is a vibration sound. Yes. And in how many letters we should do qalqala? 5. Which one? Qutbu jaddin, qaf, ta, in qutbu and jim dal in jaddin. Qutbu jaddin. Okay. Qutbu jaddin. Read now. وعلى أبصارهم غشاوة ولهم No. Rishawatun walahum. We should do gunna in tanween after tanween sign. Rishawatun walahum. Qalqala letter has gunna. It has red color like this. Rishawatun walahum. Yes. عذاب عظيم. Yes, good. We can't do gunna. ومن الناس with gunna. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم بقلوبهم Revise إلا أنفسهم from here إلا أنفسهم وما يشعرون بقلوبهم مرض في قلوبهم فزادهم الله مرضا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله حافظ. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.